يومين راح للامارات، يومين يبا كذي وينحثل عليك. هلا باللي سكن، حرك هاي سفال. انت ليش ملطلط؟ تروح لك يوم تركيا تجيني السلام عليكم ابي عندي مقصود نجيب دوري ناقص من السنين. يروح ليومين لمصر، ما يومين، يومين قضية. والله اشتهيت الفول والطعميه، كشري، يدور كشري بنسير الخشب. يروح للصين، اول ما يجيك سلمت عليه 你好، نحثل عليك هاي الحركات الصينية. اذا للهند، الهند اول ما يجي يظل يجدي زي ما تقاطع مسكين، لا وردلي لا يلوردلي كبار دلي. شو اسمه طلع شو اسمه جاي من العراق مثلا راح للاردن، اول ما يتعلم شكو ماكو. العراقيين اول ما يعلمونه شكو ماكو قول خاشوقه، خاشوقه يعني عود انت سولف له على المسله، سولف له على اثار بابل، سولف له على شو اسمه مقدساتنا، قول خاشوقه، خاشوقه يعني عود فد شيء عظيم، خاشوقه شفت شيء.